زياد موسى مزع الغنيمات، مدير آثار محافظة جرش. أنا أعمل في مدينة جرش منذ بداية عام 2018، يعني الآن حوالي سنتين، لكن عملت فيها سابقا حوالي 10 سنوات، من عام 1992 إلى عام 2002. طبيعة عملي مديرا لآثار محافظة جرش، للمواقع الأثرية، مديرا للمواقع الأثرية في مدينة أو في محافظة جرش بشكل عام، ولمدينة جرش الأثرية ولموقع آثار جرش بشكل خاص. طبعا طبيعة العمل تتلخص في أنه الآن العمل على إدارة موقع آثار جرش بشكل عام بشكل خاص، والمواقع الأثرية الموجودة خارج الموقع الأثري بشكل عام. طبيعة العمل إدارة الموقع الأثري، وهذا هو الموقع الهام ليس في محافظة جرش ولكن على مستوى الأردن بشكل عام. تقتصر إدارة الموقع بشكل عام من ألفه إلى ياءه، يعني من موضوع النظافة إلى موضوع إدارة المشاريع، أيضا العلاقات مع الجهات اللي لها اتصال في مدينة جرش الأثرية. طبيعة العمل تبدأ من ضمن الدوام الذي يبدأ في الساعة 8:30 وإلى الساعة 3:30. طبيعة العمل الآن تفقد المواقع داخل المدينة أو الموقع الأثري، أيضا الإشراف أو مراقبة المشاريع داخل الموقع الأثري وخارج الموقع الأثري. احنا نعتبر مدينة جرش الأثرية كموقع أثري من المواقع الهامة، والتي تأتي من أهم المواقع الأثرية في الأردن بشكل عام. لكن أنا من أهم المواقع يعني اللي بحب أفضل فيها اللي هو المدرج الجنوبي في جرش، وأيضا إلى المعبدين، معبد زيوس ومعبد أرتمس، وبالأخص من قرية أو بلدة تسمى المغير. طبعا المعلومات أنه يعني عن جرش تعتبر رؤوس أقلام أنه مدينة جرش مدينة رومانية، وأنا زرت مدينة جرش يعني من خلال الرحلات المدرسية، يعني معلومات سطحية. طبعا أنه الآن الإنسان لما بيزور، وخصوصا في فترة الطفولة، بنحكي الآن 16 سنة، الآن يندهش الإنسان لرؤية مثل هذا الموقع الأثري الهام. احنا نتكلم انه كانت الزيارة في عام يعني تقريبا 1982، يعني منذ 1982 والى الان عام 2019 تغيرت امور كثيرة. الان ازدادت الاكتشافات في مدينة جرش حتى وخارج مدينة جرش الأثرية. الان اعمال الصيانة والترميم في الموقع انه ازدادت، يعني تغيرت بشكل عام جرش تغير كامل من ناحية الآن طبيعة جرش كمدينة نظيفة، واعتبرت من أهم الآن أو من أنظف وأجمل المدن السياحية والأثرية الموجودة بالأردن. يعني تغيرات بشكل كبير جدا خلال الفترة اللي زرتها في أول مرة والفترة الآن أنا كمديرا لها. أنا الآن من موقعي مديرا لآثار جرش، أو بدي أحكيها لموقع أو لمدينة جرش الأثرية. الإنسان يتطلع الآن نسبة المكتشف من مدينة جرش أو داخل الحرم الموقع الأثري لا يتجاوز 40%. الآن من مزيد من أعمال التنقيبات الأثرية داخل الموقع، أيضا المزيد من أعمال الصيانة والترميم للمواقع الآن المكشوفة داخل مدينة جرش. أنا من موقعي مديرا لآثار جرش، وأيضا المدير المشارك في هذا المشروع اللي بيمثل دائرة الآثار العامة، المشروع اللي بينه وبين الجانب الإيطالي ممثلا بالدكتور يعني ماسيمو بريزي. هذا مشروع رائد ومشروع جيد، وأتمنى أن تكون مثل هذه المشاريع في جميع المواقع داخل مدينة جرش. مشاريع رائدة جدا، والآن تضيف شيء وتضيف مزيدا من أعمال الصيانة والترميم في موقع مهم مثل معبد أرتمس. شو أهمية هذا الموقع بالنسبة للأردن؟ الآن احنا يعتبر في الأردن يعني من أهم المواقع الأثرية، أو يسمى المقصد الثاني للزوار سواء من داخل الأردن ومن خارج الأردن بعد مدينة البتراء الأثرية.
ويعتبر الموقع المهم جدا، والآن التابع لدائرة الآثار العامة، لأنه الآن يرتاد تقريبا يعني في السنوات الماضية، يعني في عام 2018 يعني ارتادوا حوالي 260 ألف زائر. احنا نطمح أن نكون أن يتجاوز المليون زائر، نظرا لأهميته الكبيرة جدا على مستوى الأردن وعلى مستوى العالم. نعم 100%. الآن كل من يزور مدينة جرش يعني يأخذ طابع رائع جدا عن هذه المدينة. أحيانا الزوار ونلتقيهم حتى في مرافقتنا للضيوف الرسميين أو حتى للضيوف في داخل الأردن وخارجها، يعني يجدوا انطباعا أنهم يكرروا الزيارة لمدينة جرش. وأيضا نجدهم أنهم أحيانا إذا زاروا جرش مرة واحدة يدعوا من أصدقائهم وأحبائهم لزيارة هذه المدينة. طبعا الآن يعني موضوع الزوار أو زيادة أعداد الزوار وإطالة أمد إقامة السائح في جرش الآن له تأثيره على المجتمع المحلي في جرش. تستفيد المطاعم، الفنادق الموجودة في جرش، الحركة التجارية في جرش طبعا لها دور. يعني السياحة الآن تعتبر من أهم مصادر الدخل القومي حتى داخل الأردن. مديرية آثار جرش أو موقع آثار جرش يعني تعتبر من أهم المديريات الموجودة في مدينة أو محافظة جرش. الآن تعاون بين أكثر شيء بين مديرية آثار جرش وبلدية جرش. الآن البلدية يقع على كاهلة أعمال الآن يساعدونا في أعمال النظافة بالموقع الأثري. يعني قضية استدامة إنه الآن الضاغطات اللي بتأخذ اللي هي الحاويات الموجودة أو النفايات الموجودة من داخل الموقع. الآن علاقتنا مع الدوائر الأخرى علاقة مهمة جدا، وخصوصا مع دار المحافظة في جرش وأيضا بلدية جرش. والله أنا يعني الآن بطبيعة العمل اللي بقوم فيه يعني ناتج عن خدمة إلي سابقة في مدينة جرش، حبي لعملي في مدينة جرش أو بدي أحكيها في موقع آثار جرش، ونظرا لعملي السابق في مدينة جرش جعلني أنني لا أقتصر على دوام الرسمي الذي من الساعة 8:30 إلى 3:30. قد يكون دوامي أحيانا من 7 صباحا وحتى 7 مساء. أنا أول شيء إنه الآن من ناحية الموقع الأثري إنه الآن إعادة برنامج الصوت والضوء في مدينة جرش الأثرية، والذي كان قبل حوالي 20 عاما كان يزور السائح بدلا من أن يزور مدينة جرش نهارا يزورها ليلا. القضية الثانية أن تزداد أعمال التنقيب الأثري داخل الموقع الأثري لكشف ما هو موجود داخل موقع آثار جرش. أيضا الأمنية الثالثة أن تزداد أعمال الصيانة والترميم للمواقع الآن المكشوفة داخل مدينة جرش الأثرية. أنا يعني حقيقة بعتز وبفتخر أنه الآن أن أكون مديرا مشاركا للمشروع مع الجانب الإيطالي، يعني مع الدكتور ماسيمو بريزي. وأنا بقول يعني أتمنى أنه هذا المشروع يستمر. الآن فيه فائدة طبعا لموقع مثل معبد آرتيمس، وأيضا فيه فائدة الآن للتدريب اللي هي الخبرات الفنية الموجودة داخل مدينة جرش الأثرية.